هنتكلم عن مجموعه الادويه اللي احنا ممكن نستخدمها في الانفيرتيليتي. هم 4 ادويه، مش هناخد كتير لكن هنقول بعض الحاجات الجديده. ميلي ابسا بتتكلم على 3 هرمونز، الفوستيمون ميرينال كوريمون، بالاضافه للبروجسترون، البرونجست امبول والبرونجست 400 و200. بالنسبه للفوستيمون والميرينال مينلي بنستخدمهم في حالات الانفيرتيليتي. قبل ما نتكلم على الانفيرتيليتي الفاكتورز اللي بنشوفها، واكيد في حضراتكم الداتا دي بالنسبه لكم مش جديده لكن مهمه. الميل فاكتورز 40% تقريبا، الفيميل 40%، الكومبايند فاكتور ما بين الميل والفيميل تقريبا 10%، الانكسبليند انفيرتيليتي تمثل 10%. الرول اوف جونادوتروبينز في الانفيرتيليتي تريتمنت تقريبا اكوردنج للداتا الموجوده بتمثل 89% من الحالات اللي ممكن نشوفها في حالات الانفيرتايل كابل ممكن نستخدم معاها الجونادوتروبينز، ما عدا 11% بس ريليتد للبرايم فاكتور. السورس اوف جونادوتروبينز الموجوده في العالم كلها هم مصدرين بس، مصدر ليه علاقه بالهيومن او اليورين، عشان كده بنسميه هيومن تايب، والجزء الثاني ريكومبلنت، وده الجزء المصنع الموجود هنا في مصر وموجود برضه في العالم. الجزء اليورينري موجود منه تراديشنال او اولد جنريشن من الهيومن تايب، وفي جزء اللي ابسا بتتميز بيه اللي هو الهايلي بروفايل او الهيومن تايب هايلي بروفايل جونادوتروبينز. ال3 ادويه الفوستيمون ميرينال كوريمون اكوردنج للتركيزات الموجوده، احنا بقالنا فتره ما كناش بننزل في الماركت الفوستيمون او الميرينال 150، كان الموجود توتالي 75 انترناشونال، دلوقتي بقى موجود التركيزين 75 وال 150. الكوريمون في الفتره الاخيره يمكن في افيلابيلتي الكوريمون دبل اللي كانت موجوده السنه اللي فاتت، ودي ان شاء الله هتزيد اكتر من كده الفتره اللي جايه. الايفيدنس بيزد ميثود ابديتس الخاصه بالهرمونز او باستخدامنا للهرمونز في الانفيرتيليتي. كوكرين في 2011 اتكلمت على استخدامنا للهرمون سواء كانت او الجونادوتروبين سواء كانت يورينري او ريكومبلنت. ما كانش في اي فرق في البريجنسي، لكن كان في فرق في حاجات ثانيه مهمه خاصه بالفيميل اللي انا بتعامل معاها، سواء كان كواليتي اوف اوفوسايت، ودي حاجات اكيد المعمل ريكومند ليها فرق الكواليتي ما بين الاثنين. اليورينري او الهيومن تايب بيبقى افضل بكتير جدا من الجزء المصنع او الريكومبلنت. الامبلانتيشن ريت اكوردنج للكوكرين برضه كان اعلى بكتير مع الهيومن تايب او الفوستيمون والميرينال، بالاضافه الى البريجنانسي ريت العالي. الفرق الكبير ما بين الفوستيمون او الميرينال وما بين الادويه الموجوده في الماركت بيتلخص في التشينز الموجوده في الدواء نفسه. الفوستيمون او الميرينال في 4 تشينز زي ما حضراتكم شايفين، دول بنسميهم الاسيديك ايزوفور. ده اللي ربنا خلقه، يعني اللي ربنا خلقه فيه 4 تشين من الاسيديك ايزوفور. كل ما قل التشين اللي لونه احمر فوق دوت كل ما قل الافكت بتاع الهرمونز. اكوردنج كمان للسايكلز اللي احنا ممكن نشوفها، يعني الفوليكولار سايكلز موجوده في الفيميل، لو حضرتك شفتوا اللون الاحمر هو اللون الدوميننت الموجود في السايكل، وده معناه ان توتال اف سي اتش لو الاسيديك ايزوفورم بتاعه او الجزء الاسيديك قل، ده معناه ان الريزلت بتاعت الهرمونز ده قلت، وده اللي ربنا خلقه. اكوردنج كمان للزياده في السن او في العمر، لو حضراتكم تشوفوا هتلاقوا في الكيرف الثاني اللون الاحمر ده زي ما ربنا خلقه كده، الجزء الاسيديك بيزيد مع الزياده في السن، والجزء البيزك الازرق اللي تحت بيقل. ده معناه ان الاسيديك ايزوفورم ليه لازمه. في جورنال كلينيك اندوكرينولوجي ميتابوليزم في 2009 قالت ان الهرمونز او الجونادوتروبينز اللي الاسيديك ايزوفورم بتاعها قليل او بيزك ما بيعدي في الليفر، بيعدي على اسيلوجلايكوبروتينز ريسبتورز، ودي بتكسر الهرمونز اللي بيزك او مينلي بيزك مش اسيديك. ده ريسبتور موجود في الليفر، لكن وانس ان عدى هرمونز او جونادوتروبينز اسيديك ايزوفورم ده بيعدي من غير ما بيعدي على الريسبتورز دوت. يعني الريسبتورز لو حضرتك شفته اسمه اسيلوجلايكوبروتين، يعني اي جونادوتروبينز ما فيهوش السايليك اسيد لازم يعدي على الريسبتورز دوت، وبالتالي لو الجزء الاسيديك عدى ما بيتكسرش في الليفر زي ما حضراتكم شايفين، وبالتالي بيديني افكت على لونج تيرم.
يعني ممكن تكفر 24 ساعه، لكن في حالات اللي بيتكسر فيها البيزك ما بيغطيش اليوم كله. عشان كده الافكت بتاع السياليك اسيد او الجزء الاسيديك مهم جدا. واكوردنج للبيبر دي بتقول يعني زي ما ربنا خلقه كده، يعني اليورينري اكيد ربنا ليه حكمه في انه يبقى اسيديك. زي ما حضراتكم شايفين الاسيديك ايزوفورم كمان فاسيليتيت الفوليكولار ديفرنشيشن اند ماتوريشن عن الليس اسيديك. وزي ما حضراتكم شايفين ان الاسيديك بيقدر تو ماتوريت اكبر عدد من الفوليكل فيرسس البيزك. احنا قلنا في الاول ان الاسيديك ايزوفورم هو اليورينري، والبيزك مينلي كل الحاجات التراديشنال القديمه او الريكوفر. عشان كده لما جت نفسها بتحاول تعمل برودكت هايلي بروفايل، وكلمه هايلي بروفايل ده معناه انه بيعدي على بيوريفيكيشن ستيبس عاليه جدا، ما اتكسرتش الاسيديك ايزوفورم، تحافظ عليها زي ما هي، وفي نفس الوقت البيوريتي الخاصه بالهرمونز اعلى بيوريتي تقريبا تساوي 97%. ولو حضرتك شفتوا الكيرف ده الاسود ده بيقول ده تراديشنال او الاولد اتش ام جي او الاولد اف سي اتش فيرسس اللي في الوسط دي باند واحده من البروتين اللي هي باند الاف سي اتش. عشان كده توتالي الهايلي بروفايل هيومن تايب فوستيمون او ميرينال اتشيف الهايلي بيوريفيكيشن مع الهايلي جلايكوزيليتد او الاسيديك ايزوفورم اللي احنا محتاجينه الطبيعي الموجود في الجسم. الفوستيمون مينلي ليه استخدام كبير جدا في حالات البي سي او، تقريبا من 80 ل 90% من الحالات اللي ممكن نشوفها ممكن تبقى ريليتد للبي سي او. نقدر نستخدم معاها الفوستيمون از بيور اف سي اتش وزاوت ال اتش. الميريونال از برودكت عباره عن فوستيمون او اف سي اتش، لكن بيبقى عليه اتش سي جي يعني كوريمون واس ال اتش. الاتش سي جي موجود في الميريونال ده علشان يديني افكت لفتره طويله من الاتش. الكوريمون الموجود في الميريونال كفر تقريبا 48 ساعه لحد ما يتكسر. ال اتش الموجود في الاتش ام جي او اي برودكت تاني كل ريفرنس بتقول انه بيشتغل لمده بالظبط من تلت ساعه لساعتين. الرول اوف ميريونال تقريبا احنا بنتكلم على نسبه كبيره جدا من الحالات اللي ليها علاقه بالانفيرتيليتي اكتر بكتير من الفوستيمون. احنا اتكلمنا على الميريونال بالتفصيل، دي تفصيله بتاعته انه هايلو اسيديك، وكمان في اخر جزء موجود انه بيحتوي على نسبه كبيره من الاتش سي جي. ده الانسرت مكتوب فيه كل الداتا اللي اتكلمنا عنها، ودي بالتفصيل الفرق ما بين توتال لابيل. احنا مش هناخد اكتر من دقيقتين كمان. الكوريمون بس بطمن حضراتكم دلوقتي توتالي افيلبل في الماركت، سواء كان في الفارماسي او في الموزعين بصوره احسن شويه من الفتره اللي فاتت. اخيرا البرونتوجست الموجود في الماركت ثلاثه فورم، الامبول والبرونتوجست بيسلز 400 والبرونتوجست بيسلز 200. البرونتوجست امبول و400 مينلي الانديكيشن في البتاع فيس سبورت سبيشالي في حالات الاكسي او الاي في اف ستارتنج بالامبول، وده كفر لمده 10 ايام وممكن نكمل بعد كده باللبوس 400. في البتاع فيس سبورت او في ستريتند ابورشن يفضل ان احنا نبدا بالامبول علشان الامبلانتيشن ريت. بالنسبه للمينتنس هيكون بالبرونتوجست 400. هيومن ريبرودكشن في 2007 قالت ان مين ستارتنج بالامبول زائد ان الفاجينال فيسلز ذا موست افكتيف برودكت فيرسس الاورال بروجستيرون. مينلي استخدامنا الاثنين تو allow implantation and to maintain implantation زي ما اتفقنا قبل كده. اخيرا يعني احنا نحاول نعدي السلايد اللي احنا اتكلمنا عنها في الاول، وهنتكلم بعد كده على البرونتوجست في البريتيرم بيرث 2 سلايد. البرونتوجست في البريتيرم بيرث حضراتكم عارفين ان الديفلوب كانتري بتتكلم تقريبا على 12% من الحالات بيظهر فيها 12.7 بريتيرم بيرث. وده بالنسبه لنا نتيجه فاكتورز كتيره جدا بتاثر وبتظهر البريتيرم بيرث، اهمها الهيستوري للبريتيرم بيرث، الشورت سيرفكس، المالتيبل بريجنسي، اليونج ايج، الري انفكشن مع البور نيوتريشن.
نسبه كبيره جدا في الديفلوبد كونتري. احنا شايفين ان هي ممكن تكون في مصر اعلى من كده بشويه او اعلى من كده بكتير. البروتوجستين 200 دلوقتي approved to as a prophylaxis for preterm birth. According لل FDA 2011 قالت ان هو نقدر نستخدم البروتوجستين 200 من الاسبوع ال 24 once daily في حالات البريتيرم بيرث. احنا بنشكر حضراتكم ونتمنى ان شاء الله يكون لنا انفيتيشن في مؤتمر تاني باذن الله. Thanks a lot for